سلام البنات، ان شاء الله كامل راكم بخير. الفيديو تاع نهار اليوم ان شاء الله يلقاكم كامل بخير. قولي ما زلتي غير تتمشاي وما زلتي غير تدوري وما زلتي، وهذا تكمله للفيديو اللي فات. يعني ماشي حبيت نوري لكم طريق، mais حبيتكم تخرجوا وتتمشاو معانا في هذا الحال اللي احنا رانا فيه. ساعات الواحد سبحان الله، وقت قلتها لكم بالك في الفيديو السابق، وقت صعيب يعني رانا نمروا به والحمد لله. انا وحدي كيما في نهار اليوم هادي ولادي وما خرجتهمش معايا، مشيت. ساعات تحبي تكسري مع روحك، وساعات تحسي روحك انتي مع روحك راكي عايشه في واحد المتاهة. ما تسيبيش روحك في حد ذاتك، ما تلقايش نفسك، ومن بعد تحسيها باللي غير من باب الشيطان، parce que يدخلك في واحد الطريق، في واحد المتاهة غير مع روحك، تولي كل حاجة يعني استغفر الله تحسبي لها وهي الحساب غير بيد ربي سبحانه. حتى على ولادك تقعدي تخمي، حتى منا للصيف وحنا ما عندناش عارفين روحنا منا الغدوه واش حيصرى، وتقعدي تخمي وتخمي على الوالدين وتخمي على البلاد، وحنا كغراب في هذا البلاد كيفاش رانا عايشين. وتشوفي هذه السكينة تاع البحر وتدوري منا غابه وهذه، تقولي الحمد لله. و en même temps كي تمشي وتحس يعني سبحان الله، الانسان سبحان الله ساعات تجيك هذاك التناقض مع نفسك، وساعات يجيك هذاك الحوار بينك وبين نفسك، الله اعلم والله المستعان. يعني من بعد ساعات تشوفي باللي غير من باب الشيطان، والحمد لله عندنا ثقة بربي سبحانه، وعندي حسن ظن بربي سبحانه، وربي يكتب علينا غير الخير والحمد لله. لازم علينا نصبروا، ولازم اي حاجة نحتسبوها لله، parce que ما نقدروش نجوزو غير واش كاتب لنا ربي. وحنا في الغربة صح تشوفونا باللي بالك مش نعطيكم طاقة سلبية ولا نشتكي لكم ولا، بصح تعبانين من الداخل صراحة، تعبانين من الداخل. وربي ان شاء الله هو يجبر بخاطرنا، وربي هو ارحم الراحمين. قال لك ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره، ويجعل ان شاء الله لكل عبد منا ان شاء الله مخرج. الحمد لله الحمد لله. ساعات تشوفي روحك ما كيش قادرة تستمري، ساعات مانيش عارفه مع راسك اصلا. احنا المراة تجينا فترة كفتره سبحان الله في الشهر، ولا تحسي بواحد تعب نفسي، تعب جسدي، est-ce que هذا هرمونات ولا، وزادنا مع هذا اكتئاب كورونا، وزادنا مع هذا الحال اللي رانا عايشين فيه، وقت رانا عايشين فيه. تقولي الحمد لله والحمد لله. لازم يعني الإنسان يحمد ربي سبحانه، خاطرش نعمة كاين. احنا رانا، أنا راني قدرت نمشي، أنا راني قدرت نخرج، وأنا راني قدرت يعني البلاصة اللي راني قدرت وصلت ليها. كاين واحد أخرين ما همش قادرين يمشي، وكاين واحد اخرين ما همش قادرين الهوا يتنفسوه كيما انا نتنفس، كاين واحد اخرين ما همش قادرين يلحقوا منظر ولا بلاصة ولا سبحان الله، حتى من غير كورونا سبحان الله. والحمد لله لازم تكون عندنا ثقة بربي سبحانه. البنات المهم ما نكونش ان شاء الله باذن الله كسرت لكم راسكم ودخلتكمش ان شاء الله معايا في هاد المتاهة. وال audio تاعي هذا مانيش حنقطع ونعاود وكل شيء. سبحان الله صدقوني كيما شعلت الميكرو، كيما هدرت، كيما راني نمشي، كيما بالك انا في هذاك الوقت الاحساس اللي كنت حساته ومشيت، وراني سبحان الله كيما راني مشيت وراني مع البحر نهدر ومع نفسي، كيما راني بالك راني دوكا راني خرجت وهدرت تلقائيا، صدقوني غير تلقائيا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ربي ان شاء الله يفرج كربة كل مسلم، ان شاء الله يفرج ان شاء الله كربة كل مغبون. والحمد لله احنا رانا الحمد لله الحمد لله. والله صراحة. يعني رانا متغربين، ما خصتنا حتى حاجة. بالك ناس تتمنى في بلاصتنا وحنا رانا نتمناو بلاصتهم. الكمال الا لله. احنا قلتها لكم في شحال من خطره، انا مخصوصين الوجوه، انا مخصوصين اللمة تاع الحباب، انا مخصوصين الفاميليا، انا مخصوصين الميمه اللي تحن. والله يرحم كل واحد اللي مات له ميمتو، parce que احساس صعيب. هنا في الغربة اسمها غربه، تقعدي غريبة غريبه، ما كانش اللي طبطب عليك وما كانش اللي حن عليك، ما كانش كيما الوالدين. حتى ناس تلقايهم تقعدي دايما غريبة. بالك تصيبي في كل بلاصة مليح ودوني، والحمد لله ربي يلاقينا ان شاء الله غير بالناس الملاح. هذا ما كان، خليكم تستمتعوا بهذه المناظر ومن بعد كملوا معايا. البنات من هذا الفيديو حبيت نشكر كل وحدة راهي تدعمني، وكل وحدة راهي تكتب لي، وكل وحدة سبحان الله راهي تشوف الفيديوهات تاوعي. نقول لكم يعطيكم الصحة، والله العظيم زدوني، نقدر نقول لكم زدتوني ثقة في نفسي. وكاين نقول مانيش وحدي، وكاين بزاف ناس اي تكتب لي، وكاين ناس بزاف اي تبعت لي ميساجات. يعطيكم الصحة، وكل وحدة دخلت لقناتي وكل وحدة اشتركت. الطريق هذه normalement طريق طوموبيلات vraiment طويلة، انا ما حبيتش نخليها لكم يعني يعني يمشي الفيديو عادي. سرعته parce que نعيا نقول لكم، قلت لكم مشيت مشيت مشيت، قلت sport، قلتها لكم يعني في بداية الفيديو اللي فات، قلتها لكم بزاف. رانا شوفوا هذه البلاصة spéciale golf، الله يبارك شابه بزاف. قلت لكم يعني imaginez تاع بزاف وحدي وراني نمشي وتعيدي حسابات، واش من الحسابات، كل صغيرة وكبيرة سبحان الله. وكل حاجة ربي راه مدبرها في الحقيقة، بصح سبحان الله تحبي هكا imaginez وحال كيما هكا، وقت كيما هكا وانا نمشي وتحكي مع نفسك وهادي وهادي. وشوفوا هذا الغابة كيفاه، وهذا الورق تاع الشجر، والله روعة، vraiment روعة. منا وانا نمشي كما قالت، منا حتى لداري وانا نحكي مع نفسي، الحمد لله. من بعدها روحي واش يخصك واش ما يخصكش، واش تشري واش ما تشريش. في حقيقة في هذا النهار ما كانش عندي خاطر باش نروح ندير einkaufen ولا، mais من بعدها دخلت غير Edeka، شريت حاجات واش كانوا خاصيني، وغير تفتوف. واحد ساعات حنا نسا نموتو على الشريان ونموتو على لي دوري تحوش من حاجة مخصوصة من ولا واش من حاجة راهم ناقصينها من. الحمد لله. شوفوا واللي وراهم الناس ما كانش، سبحان الله. قلت لكم الطريق هذه اصلا الطريق للبحر ما كانش بزاف غاشي، مع وقت الشتاء مع وقت هذه، ويعني وشوية بعيدة على la ville، يعني غير سكان تاع هنا وسكانها قلال، ماهيش حتى كي تبداي تدناي la ville باش يعني تلقاي الناس تلقاي. mais هنا هذه الطريق فارغة، ما راهيش معمرة بزاف. ما بعد ما مشيت وقاعدة نحكي مع روحي ومن هذه لهذه، شوفوا سبحان الله، قلت لكم الانسان والفتنة تاعو سبحان الله. بعد كا وليت نهضر قلت كي مشيتي ومشيت، قلت لكم طريق سبحان الله طويلة، ماشي انا سرحت لكم الفيديو حكيتها لكم. وليت نخمم في العجينة اللي بللتها من قبل ما نخرج وخليتها ترتاح، ويا حكيمة واش يحلها لك، حاشاكم رجليا ولا مدكدكين، ما كان لا قوة لا والو، صح صاي فتشمختها obligé عليا نكملها. هنا جيت للدار بعد كيما نقولوا حنا واحد ريح بيفيه، وبديت نحل في هاد العجينة. هنا بديت نحل فيهم بالوحدة بالوحدة. العجينة سبحان الله قد ما ريحت السميد ولا يحل في روحه. درت لكم méthode الاولى c'est bien تاع الورقة برك، كيما قالوا ناس الغرب الرقاق. احنا قلتها لكم ناس الوسط ناس البليده نديرو الفطاير مرقه بيضة باللفت والحميصه كي تاع الرشته، والناس الناس الشرق يديروا تشخشوخه، وناس الغرب يديروا رقاق. صافي كيفاش يديروا les méthodes؟ يديروا بالورقة برك بالوحدة. اليوم سيت هذه la méthode وقلت نشوف كيفاش كل واحد كيف، غير قضية ولفه. Toute façon ثانيك هذه سهلة، ثانيك هذه سهلة. طيبت une quantité من الاول هكذا، من بعد كي طيبت ال quantité الزوجة طيبتها تختوخه صح كيف كيف. تفوت العجينة تريح. و البنات هنا راني نطيب فيهم على الفرن، قولوا لي ما ستي تهضري غير على داك الفرن، معليش حاجة اللي انا جربتها وعن تجربه ماذا بيا نشكرها لكم. طيبتهم على الفرن هذاك اللي وريته لكم، que ce soit في ال live وريته لكم ولا في الفيديوهات السابقة تاعي. والله غير يطيب روعه. طيب لي انا قوجا quantité، قلت لكم نطيب عليه المعارك والمحاجب، طيب لي الله يبارك، ماشي يعني بتجربتي. هنا شوفوا الورقة كيفاش راني نطيب فيها. والمرقه هنا البنات ما وريت لكمش المرقه، قلت لك طيبتها، شوفوا كيفاش تجي transparente. والمرقه هنا ما وريتها لكمش، طيبتها كي تاع. كي تاع الكسكس. انا de toute façon شاركت معكم الكسكس. الكسكس درت له مرقه، الكسكس درت له مرقه بيض، درت له مرقه حمراء، وهذاك النهار درته باللحم، وهنا راني درت مرقه حمراء بالدجاج، ودرت لها غير زروديه والقرعه الحمراء. ما حبيتش الدراري يحوسوا على البطاطا، انا ما درت لهمش البطاطا اصلا. ولادي لو كان جيت مقروضه يموتوا على هذا الشيء، ما ياكلوهم ليش بزاف، ما عندهم حاجة فيه، ما حاجة. سبحان الله، والله يعني ملي كانوا صغار ندير هذه هي la méthode راني نقول لكم عليها حنا كيفاش نديروها. هذه شخشوخه ولا الفطاير هكايا، تقعدي طيبي، ديري الورقة الاولى والزوجة واحدة فوق واحدة حتى نلحقوا 12 ورقة، حنا نقولوا طزينه هكذيكا، بالوحدة بالورقة بالورقة، en même temps راكي تقلبي وما يطيبوش، تخليهمش يطيبوا بزاف حتى ينحرقوا هكذا. وانا نقلب وانا نقلب حتى يلحقوا، قلت لكم يلحقوا 12 ورقة. ومن بعد نفتوهم في كسكاس ونديروا عليهم المرقه ونسقيوهم في تبسي كبير، وتسقيهم في كيما نقولوا حنا في صحيفة صغيرة هكا، ça dépend الجماعة وين تاكل. انا والله صدقوني يا البنات، كل واحد يدي نصيبه ويدي رزقه. هذا النهار قد ما انا سبحان الله درتها، ولادي لحد والله ما كلاوها، وهذاك التبسي صدق كيما نقولوا حنا الله يجعلها صدقه مقبولة، والله غير يعني كتبت الناس واحد اخرين، والحمد لله جات شهيدكم في الجنة. البنات ان شاء الله نكون ما كثرتش عليكم الهضرة. نتمنى الفيديو تاعي تكونوا بدلتوا شوية، بديتوها من البحر والغابه والهضره بزاف، كملتوها بالعجين والشخشوخه. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا. نتمنى ان شاء الله même الطريقة تاعي ولا طريقتي هذه تاع العجين، que ce soit كيفاش تعجنوه تخليوه يريح ومن بعد تحلوه، نكون ان شاء الله فدتكم بها، والخرجه ان شاء الله تكون ان شاء الله استمتعتوا بها. نلقاكم ان شاء الله في فيديو جديد، وتكونوا ان شاء الله في احسن الاحوال. سلام.